بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا طاهر يا مطهر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا عليم يا حليم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا هادي يا بادي يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا طاهر يا مطهر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا عليم يا حليم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا هادي يا بادي يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين.
يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا طاهر يا مطهر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا عليم يا حليم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا هادي يا بادي يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا طاهر يا مطهر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا عليم يا حليم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا هادي يا بادي يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى
ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا طاهر يا مطهر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا مفيد يا مدبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا منيع يا سميع يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا عليم يا حليم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا هادي يا بادي يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا قدوس يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.